زول في الاول السلام عليكم بونجور تو سي قاعد نغلط نهضر في لا دومي فينال مكي درنا هذا نهضر في الماتش ني لي دو ماتشين زمر لي دو ماتشين لاف كونتر كوتون سبور دي ليبول ناد بلي سي طرا ديفيسيل تكومبار لي دو ماتش مي سي اثنا نكومباري سور لا كومبوزيسيون ديكيب باش نولي مش نسيان نفهم ماشي تخمم لافاني هو مش يبغى غادي يلعب الماتش كاين لا كومبو زمر دياوي غير لي كومبو اكس خدم ذي لي ماتش دو بول دي شامبيونا كيمي دي بض ربعت لا جيسكا دونك تو ترس لا كيما تابوني مار لا شير بريمير شوز قبل كون كنمشي ندير لاناليز سلا بوكو دو كونفونسيون اي سينيا لا جيسكا موبيليس كود خير لي زونتربريز كونين لا نتراجعوا شغل كي بيان افون اسمي لو كلوب يسوفري ديبي دو سيزوني لا كريز ني فينانسيير بونس كو لوماج كوم زوارو سي لي سوبورتور ني يعاونوا ليكيب مثل دنا سي دي سوبورتور اللي قاعدين ليكيب بي المومون ني باسكو ثورا مليار ناسين يا دي زيكيب بوينت 4 بوينت 5 الوغ كو لوزمان تاع ميم با ديماجين انت ما نسنت تلعب انت اون دومي فينال دو كوب دو كاب باش كان دنيني نرجع لا داكيني بيان قبل الوغ كو المومون ني سميث لا ليكيب ريالمون دون اون كريز مقر مليح سيتي لاشارنمون et remplacer les dégainés l'acharnement médiatique les personnalités publiques et tout donc voilà كان هاد نوال في شغل كيني لا جيسكا راه يخمن ان داني رونتال موساكي رحنا لالجيريا رحنا زكا الكاميرون دونك يورا دو سيونس دونطرينمون نورمالمون ذي كاميرون وقبل الماتش كوتون سبور اسلحد ازكا بوردان فور سبيسيال داني رونطرينمون كلشي الحواكن لاق الحال كنتي دنا يضلي كنتي دنا الناس نديضلي كنتي دنا ميم ابري لو ماتش نين لا كوب دو لا ليغ نناد بلي لا جيسكا لي كونسونطري مليح في الماتش كاينين لا كوب دو لا كاف ولاش بسكرا ولا نوبلي كاين يقدروا قبل on se focalise في الماتش كاينين il faut pas être perturbé parce que وقيد البلان دو جو et le plan d'attaque en coton sport c'est de perturber l'équipe لا جيسكا دارت بعد نظره في لي ريزولطا سي كونترنا هو ماشي لافن لي ماتش انا في بلي réellement sur le terrain sur le papier نفيت شويه ماشي مي سي لي شيفر اللي قادرين كوني فناد اللي فنا مي لي شيفر لي ستاتستيك دونك نوثني سو اوبليجي رحنا اللي دينا الفورفي الوغ كون نزراك هذه اللي ياوندي نزراك بلاد لعبان وكيني نزراتك نزرام كي تخمم من لي زيكيبا كيني ام كي تخمم من لي ديريجون سن لي ديرني جور كي تفرض الانستالاسيون لافار تو انستالين ياوندي دونك نسالم كان وتروح فيها تريسيتي كاين سلام نولي ما فضرا ديوتيليزاسيون بغا لا ندات لها مي ماشي كونت كاين بيرسون ماشي كونتر ليدين لافار ليدين لاربيتراج فيديو مي كونتر ليوتيليزاسيون كاين الناس ماشي تستخدم ثورا الا قد في الميثود ماشي تستخدم عندها نفهم شويه ماشي تفونكسيون تاع دي فاتو لي ماتش وتفهم برامج وتفهم برامج صفار داك ماشي صفار داك دونك نسالم كان لوتيليزاسيون سيتي كني لاق الحال باسكو سا مفو با دير لا لافار وتيري على لانجوستيس تاكيد ليرور يقدر غير المثل لا لافار وتيري نتا لي زانجوستيس دويني سان الحقاير بحال فينالمون ما تصفر دا نور جو دو سونتي دو ميليمتر نا تقيسي لا كوي لي زون جو الوغ كو تو دي فوتانش تلا جوف دي كود مثل مثل الستاد لاربيتر يتولي راه جات الحو دونك سلافاراكي في ليتيليزاسيون اللي سيدنا نهضر نسلام لاربيتراج نزرا بلي نوثني انت كيمكي وانت دنا كيلكو جوار لعبنا في لي ديغين لاربيتر مي جينيرالمون يا ان ا دو كان لاربيتر يخمن شويه الحرس هنا لو ريتور صفاقسك لو ريتورني كونتر لو اليكو كونتر بركان يخمن طري موفي ماتش لاربيتر ني لا كود الماتش ني كونتر صفاقس مي جينيرالمون سي كو كونتر دي زيكيب تونيزيان ماروكان يتحرس فيها لاربيتر يكسبونشي شويه ممسو مغارب ني بونشي مي دي فوا يخدم دي زيرور اند تيلي بيان بلاسي مي يتصفر على لا بون ديسيزيون دونك لاربيتراج بدنا نهضروا على فلاس مي ابري الماتش يزمر تنصرح مالا دونك الطوبال فورفي اوفيسيالمون pour le match aller contre Coton Sport donc sauf surprise grande surprise normalement هذه اللي ماتش لو تور مي الماتش علي ايتيليرا اي اشتغل غيا وين ادنا ضرتورا في لي دو كون بروبابل الماتش كيني بيسكو الطوبال ولا شي تنواتي رومبلاسي نمشي لا لا كونفرونطاسيون غير لا جي اس كلا كوتون سبور اليني يتيزو لك ريتورني غاروا الالي جو بونس دوميني دون مانيير énorme الماتش ني 3-5-2 ندي يخدم لافاني ندوميني مليح الماتش يا ماركا لا دانيير سكوند البيت نسويا دالور كان راتا لي زوكازيون ياسني اما كنتو تكشم
وهذيك مو بالون اي لو روتور ذي غاروا لو 3-5-2 غيني ما نولي اسكو ميغلاف يسلافاني الماتش ناس كي ليتي بريفو خاطر لو شيما سوا شو لاعب لافان كوا شو ساعه كونفيونس اون رياليتي سي لو 4-4-2 ني لو 4-4-2 شو لاعب كونتر بركان شو لاعب كونتر صفاقس سي لو سيستيم اكس خدمو كان دا هذه يسعوا اون كونفرونطاسيون دو ستيل اون كونفرونطاسيون physique dans une confrontation عند des joueurs à côté technique مليح donc يتسي توجور هذه يغلق الاسباس يتلمس دونك يروح اون 4 الماتش ني كونتر كوتون سبور ذي كوتون سبور يزمل هذا يستخدم لو 4 4 قلت يستخدم مالا خاطرك ولاش رايح يجيب لنا كارطون روج كونتر بركان دونك il يغلى السيستم كان 3-5-2 باسكو لي زونترينور ميم لي زيكيب ميم لي 11 ساعات دي زوتوماتيزم ساعات بالك جواركي ساعات بلوس دوتوماتيزم لا كود واقي تفهم بلوس واقي تفهم شو دي قالونطرينور دونك يروح على شي ما يقين 3-5-2 هما راح على 3-5-2 il allait les surprises يقدران سيتي l'incorporation مي باركي دونك ما نولي ال 11 probablement 3-5-2 جو بونس با مي باركي يلعب الماتش مينوت يلعب في الماتش لا كود لي بريستاسيون يخدم نشات il a eu beaucoup plus de temps de jeu depuis le match ni d'ailleurs يكشمد نشاتون il a deuxième mi-temps comme on a mis marqué donc en 3-5-2 Nishat est sur le côté après évidemment c'est Nishat là كود حمرون رزات كم كان الطوبال سي لي دو جوار يجمعنا هذا في دن المال تروحوا ما تكشمت ليكيب الله جاسكا كيس الشيما يجيني دجو alors que ويا نزراك بلي وذا يلعبن كسون ديفونس تاع سلام كروم بن شريفه بن عبدي بن شعير نزراك ويجيني لي دو دوتين زعما نسعو سي سور نشات sur le côté d'Arwa نشات لا كود حمرون ناس كود حمرون راه يلعبون ناس كود ماشي بوعاليه مي تولي ميم اون 4-4-2 مانو اون 4-4-2 لا سول سوربريز اكزماناتي لي سي مرنوي اون 4-4-2 اسكادي يغاردي المليوني اكسو شو كلافي صفاقس وقاسي رايح بن شعيره لا كود بن عبدين غادي يروح يفدل ادي الشم حمرون ناغيز ما دي ريكولي بن سايح alors كان زراو 4-4-2 يغيني لو جوار يكس عن بلوس دامبورطونس مليح ديال لا جيسكا سي بن سايح يدي يتسنون لو سورنومبر دي تلمات سي لو جوار يكس يلعب سون بالون يخدم يقلب غير لي لين دونك بن سايح تولي غانا l'utilisation بوعاليه ديريكتومون تيتولار ديال الماتش غيني هذا يخدم كوم يلا في شحال يبردان مي بواليا دوزيام ميطون يسمع ديك شي مزيك مليح ما الماتش il a pas basculé dans le match يغلق ان جوار بوعلي زمر ديك شم غادي يفتح اللعب ديريكتومون ديال لانتونسيتي ديال لا فيتاس ونزرا باللي لا فاصون امشي يخدم البريسينغ بوعليا لا كود بولحيا سي با لا ميم نهضر فلاس نهضر د لا فاصون امشي تديفوندين لي زادفيرسير كونتر بوعليا لا كود بولحيا سي با لا ميم شوز دينايا جو ان كونتر ان كود بولحيا مي كود بوعليا توجور 2 كونتر 1 3 كونتر 1 تغلق ناس ليسباس سي ان جوار voilà mobile il se déplacer sur le côté tu vois le côté et plus la pola diawi ben shaira les deux systèmes que ce soit le 3-5 de le 4-4-2 parce que les joueurs là j'ai qu'on a la flexibilité donc dans les deux systèmes انا نستخدم que ce soit le 3-5-2 يغني non le 4-4-2 le rendement presque ديوان parce que c'est des schémas l'adversaire يتفاعل l'espace يتلمس je te l'oblige هذه يلعب les longs ballons tu l'obliges à la même idée de jeu que Kchini donc même انت يروح هذه يغلق les espaces donc نروح vers un match fermé c'est pour ça que le 4-4-2 يغني يلحو le 4-4-2 لافان qui est le système de base il fonctionne parce qu'il تغلق les matchs ولا كونتر بركان يغلق الالي يغلق الروتور ولاش كونتر صفاقس يغلق العب الالي ما يطفى بالون هذه السيلريت ما يخدم لانتونسيتي لادفيرسير يتابعها اي او ميم طون ماري يغلق ديريكتومون تاع المستني الصربعاني لي جوار باسكو ما نولي رايح نولي اقسي نولي بن عبدين نولي بن شعيره 4 جوار كي كافال 11 كيلومتر غيني لانتي الماتش ابري سور لاسبي تكنيك لا رولونس بيان سور هو يصرحوا لا رولونس وقلت لها لا روز ما يتفى بالون لا باسيني توجور خص شي طوع هكاكي مي نادا في لاسبي لافريك لاسبي دو كوب دافريك سي لاسبي فيزيك دا مزوارو باسكو لانت ديزيكيب وين تدي كوب دافريك دار في الاهلي ميم الاهلي سور لاسبي الريتم ني ساعه يعني لاسبي فيزيك دا العجبي ساعه
Mais Maradas, elle est contre une équipe qui est beaucoup plus physique. Une certaine période, la Mazembe, et que ça a plus de physique. Ben, ذاروا le compresseur, ذاروا le compresseur. Mais après, uniquement, à ce moment-là, les idées de jeu, tu cherches le côté technique كان وحدش. Le côté technique كان وحدش, tu dis تساوي راه. Donc, تصعود les joueurs techniques, ما دينا le rôle, نظر داف le rôle من بالسايح. C'est le dernier technique qui dit تساوي المست, il crée une ligne de passe et il déstabilise déjà la défense. Donc, la défense, soit تالي, soit تروح تغورس, ما تعصب un attaquant. اكي راح تلمست دونك تو سويفر نهار تجات مي ما تجيت يعني جوار دي يكشم من ليسباسني لو جوار دي يكشم دي ليسباسني دي بروفيتي ليسباسني دونك شيني طوالا لا تاكوني قال تعصب يلحو سي بور سا كو لي جوار جينيرالمون لي نيميرو 10 نايدي تو نردفير لي زاتاكون تو نردفير لا موبيليتي ديبلاسي باس سي بور سا يوعن مليح اس ديفوندر كونتريس باسكو زاد ريالمون لا بوزيسيون دو جو ينسان دايلا هو نديك غادي يروح ونديك لا قاتيري لاكسيون اي دونك لي دو كومبو يغني ان كيم كيتي دنيا ما ديغاروا بيسك ديا وين داير نلعب راينو بيسك ديا وين داير نلعب 3 5 2 لكن نلعب الالي كونتر كوتون سبور لكن نلعب الروتور كونتر كوتون سبور ils n'auront pas de réponse باسكو نظرت في اللاس لا ريبونس تاكتيك دوفان سي ادسالين شويه الريتم كي مي وزمانا لا ريبونس تاكتيك دوفان سي هذا غلق الممنوث نلعب هذا لعب لي لون بالون سي نغوث لي لون بالون غير لي ديفونسور مي ما لا ديفونس طوف اي اون 3 5 2 ان ميليو بيان كومباكت ما نماركا ان بوت الماتش ريسك مليح هذه يفضل دونك اون 3 5 2 non 4 4 2 vu l'équipe qui est plus compacte qui s'adapte tactiquement parce qu'ils زعما كيزماتي يقلبون بلا ماتش انت يزرامش دونك نسالم كان لو بون شوا غادي تخدم سي لو بون شوا تخدم بالضبط تقرا لا فيديو هكي لو سيستيم اتوالم كون ويا مي كو لو جوار ا سيرفيي ديال الماتش كيني الجوار زعما غادي يخدم لا ديفيرونس لو فاكتور اكس اتوالم كون وي سي لو جوار راه يخمم لا ديفيرونس ديال الماتش كي ادنو غال فلاس ازكا باسكو يا ان جوار qui peut faire la différence généralement il est match كي انت خدمنا لا ديفيرونس كي ودينا كنمثل هنا ثاني ميرثنون ولكن صحيح